عم بلعب. بلشنا تصوير. لك عم خلص دق الفورتنايت. لك عم يلا بلشنا رولينج. ايه رولينج. اهلا وسهلا فيكم بحلقه جديده من اريبيا انبوكسينج. اليوم حلقه للجيمرز، اليوم حلقه واخيرا عم نعملكم حلقه بس للجيمرز. اليوم بهالحلقه مع اللوكي لايك جيف اواي كونتيست حتقدروا تربحوا كل الغراض اللي حفرجيكم اياهم نعرفكم عليهم، وكارت $100 في بوكس. اكيد جماعه الفورتنايت بيعرفوا شو الفي بوكس، واذا ربحتوا منكم جماعه فورتنايت اكيد اذا جيمرز عندكم اصحاب بيحبوا الفورتنايت تطلع هديه حلوه كتير. بقى اليوم شو بدي اعرض عليكم اليوم شباب؟ خليني بلش اليوم بهالحلقه للجيمرز. قبل ما اعرض عليكم كل هالغراض خليني اذكركم بس على السريع كيف تعملوا تتلعبوا وتربحوا معنا رول فيلم. قوانين اللوكي لايك جيف اواي كونتيست. اول شيء من هلا ورايح بكل فيديو حيبين معنا اللوكي لايك بوكس. اللوكي لايك بوكس هيدا هو اللوكي لايك بوكس. بيطلع كذا مره بالفيديو بطريقه عشوائيه، وفي يطلع وين ما كان بالفيديو، في يطلع هون، في يطلع هون، في يطلع هون، في يطلع هون. ووقتها بيبين اللوكي لايك بوكس حيطلع منه رقم. هول الارقام اللي بيبينوا بتسجلون باخر الحلقه، بتجمعون وبيطلع معكم رقم نهائي. تاني شيء وقتها بيصير معنا الجواب، بنروح على صفحه الانستغرام تبع اريبيا انبوكسينج، بنلاقي البوست اللي خصه بالفيديو اللي شفناه، وبنحط الجواب بالكومنتس تبع هالفيديو. نعمل لايك لانه لاكي لايك للبوست، وبنتاكد نكون عاملين فولو للاكاونت، وبنعمل منشن لثلاثه من اصحابنا بالكومنت مع الجواب. ثالث شيء على يوتيوب كمان بنعمل لايك للفيديو لانه لاكي لايك بوكس، ونعمل سبسكرايب للشانل اذا بعد مش عاملين سبسكرايب. وهي شفتوا ما في اهين من هيك. بعد ما نكون لعبنا بننطر الاسبوع القادم وقتها بتنزل الفيديو جديده تبع اريبيا انبوكسينج، وحننزل بانر مع اسم الربحان بيشوف حاله ربحان. هالبانر حتنزل مش باول الفيديو، بنص الفيديو بطريقه عشوائيه. كل مره الربحان بيتصل معنا دغري على الدي ام على الانستغرام، وبنبعث له دغري الجائزه تبعه. مع اريبيا انبوكسينج صاحب كل لوكي لايك حياخد جوائز. قبل ما بلش خليني اقول لكم انه هالحلقه عم بعملها بالتعاون مع ام تي في اي سبورتس. ام تي في اي سبورتس هي بلاتفورم جديده موجهه لكل الجيمرز، كل محبي الجيمنج. بتلاقوا عليها اخر اخبار، بتلاقوا عليها ستريمينج، بتلاقوا عليها كونتيست خوات عم بتشوفوا هون وهون وهون وهون. هلا بنحط لكم الانستغرام تبعهم والفيسبوك، يعني عن جد فولو ذم، لانه if you like gaming هيدي عن جد حتكون الليدنج اي بلاتفورم للجيمنج. زياده صغيره على اللوكي لايك جيف اواي كونتيست رولز. اليوم بدكم تعملوا فولو ل ام تي في اي سبورتس على الانستغرام، وتعملوا لهم منشن بالجواب تبعكم تبع الكونتيست تبعنا اليوم. قبل ما بلش مع اول ايتم اليوم، ما تنسوا تعدوا مزبوط كل اللوكي لايكس اللي حيبينوا خلال الحلقه، وما تنسوا انه خلال هالحلقه حيقطع اسم اللي ربح معنا بحلقه الماضيه. بقى خليني بلش بشغله لقيتها انا مهضومه كتير. هيدي مين ما كان بيكون له عزل لها برايي، بس انه اكيد جماعه محبي الفورتنايت حتعجبهم زياده، اللي هي 3 دي illusion لامب. بس هال 3 دي illusion لامب اللي هي الريفد سكين تبع فورتنايت. كلنا بنعرف انه على كل حال كل محبي فورتنايت بيعرفوا انه وقت نزلت هيدي السكين، وبركي في ناس بيقولوا انه بعد لهلا بعدها the most popular سكين على فورتنايت. يعني لامب كتير حلوه، فينا نحطها حدنا، فيها تكون نايت لامب، فينا نحطها وقت عم نلعب جيمنج وبنحب ضوء كتير قوي. خلينا نشوف كيف تجي، وبركي بنعمل لها ديمونستريشن هون تنشوف الشباب بركي بيوطوا لنا ضوء. يعني الشغله كتير مهضومه، صغيره كتير. color changing 3D LED lamp، يعني 3D بتعطينا هالإفكت ال 3D الحلو. وهي بتجي عنا هون بيس تشارجر. هلا مبين انه بتاخد بطاريات كمان. بقى الحلو فيها انه فيها تمشي على تشارجر، اما فيها تمشي مع 3 تريبل اي باتريز، يعني فينا ناخدها وين ما بدنا. و يعني هلا بنشوفها هيدي الريفن سكين. يعني ما بعرف هلا اذا حتبين كتير لانه
هي مفروض تعطي هال 3 دي امبريشن. ما بعرف اذا بشير لقطها. بقى بالمبدأ بدنا نحطها هون هيك. لكن خليني اخد بس الكهرباء تنحطها على التشارج على هيدي. بس على كل حال وقتها حنبعتكم اياها بطاريات علينا. معك مصطفى بروديوسر بيقول لي ايه. دايما بدنا نسال البروديوسر لانه انتو بتكونوا تفكروا انه انا بقرر شيء هون. انت اللي بتقرر. ما بقرر شيء. يعني هلا الحلو فيها انه في عندها كذا color changing modes مثل ما شايفين هون. وعن جد هال 3 دي effect حلو كتير. خليني اجرب اقربها عند بشير تنقدر نفرجيه. هون عندنا كذا effect. شوفوا one touch. وعن جد بيعطي هال 3 دي effect الفظيع. بشير بقى هون بنشوف انه عن جد يعني عنا هال 3 دي افكت كتير حلو. يعني اللي بيشوفها عن بعيد بيقول عن جد انه شو هيدي مثل سكن الفورتنايت لفلوتينج يعني بالاوضه. وكتير حلوه بتضوي منيح يعني از نايت لايت. اما اذا مثل ما قلت اذا ما بدنا ضوء قويه كتير وقاعدين نحن مركزين على اللعب يعني انا لقيتها كتير مهضومه. وعن جد هديه حلوه كتير. لكن ريفن سكين 3 دي لايت تقيمها على السريع يعني عن جد شو بدنا نحكي عنها. اول شيء بالتصميم بدي اعطيها 8 على 10. انا بلاقيها كتير مهضومه. هون التصميم مهضومه اوريجينال ايديا وقتها بتكون مطفيه يعني انجا بنشوف شيد عن بعيد كتير حلوه. بسهوله الاستعمال 9 على 10 زر واحد. وعن جد مفكرين بكل شيء لانه مع البطاريات فينا بس ناخدها وننقلها وين ما بدنا. وبالسعر حاعطيها 7 على 10. حقها $19 يعني مش كتير غالي لضوء مش كتير رخيص انه نص بالنص. بس عن جد الديزاين تبعها حلو كتير. ويعني بتسويهم على كل حال. هيدا تقييم تبعي. وخليني اقطع على تاني ايتم تبعنا بحلقه الجيمنج اليوم. تاني ايتم معنا اليوم هو الريبليكا تبع الفورتنايت بلاستر على نيرف جون. لانه ايام بدنا ناخد حابين ناخد نطلع من اللعبه بس تضل معنا اللعبه شوي بالعالم الحقيقي. هيدا فينا نتسلى كتير. وانا عندي واحد يعني في لكم الشباب وقتها شو عندي منهم كتير مبسوطين بس مهضومه كتير. خلينا نشوف على السريع كيف بيجي. ونقطع على الثالث ايتم اللي هو اكثر شيء محمس انا فرجيكم اليوم. بس هيدا يعني فورتنايت نيرف بلاستر. بيعطونا معه 6 دارتس. نفتح لانه مش معقول ما نجربهم. بلشوا يهربوا الشباب. و عنا بيعطونا معه الكانون. بقى هيدا بدنا نركبه هون. بقى بيركب معنا الكانون. لكن خلينا نفرجيكم هيدا ما في اهين منه. مثل ما شايفين ريبليكا يعني عن جد ريبليكا حلو كتير. بس نفتحه من هون. عنا انتجريتد شارجر بياخد 3 نيرف. 1 2 3 ومنسكر. وبعدين اذا بدنا نسيب مصطفى واذا بدنا نسيب انتو حتى بشير. هلا لازم اقول لكم انه هيدي سيف كتير يعني انتبهوا انه هيدي ما بتوجع ابدا. يعني حتى اذا ما بتوجع ابدا. بس كتير كتير سيف على كل حال. يعني اذا في اولاد اذا في شو ما كان. واذا عاوز حالك. لا مش حاوز حالي. واذا حدا جاي عم مثل باول الحلقه يعني واحد عم تلعبوا فورتنايت ببجي شو ما كان وواحد بده يتساءل عليكم دغري حل عني عم بلعب يعني عرفتوا كيف. اما عم بيقول لي البروديوسر قوز حالي مش حقوز حالي
حاجة عويس. حاجة عويس. لا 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 ما بتوجع، بس حيدفع حق مصطفى. خليني اعملكم التقييم تبعي للفورتنايت نيرف جان على السريع. انه بالتصميم بدي اعطيه بالتصميم بدي اعطيه 10 على 10، وبسهولة الاستعمال 10 على 10، وبالسعر بدي اعطيه 10 على 10 لانه حقه $12 يعني. عن جد جادجت هدية مهضومة كتير، اكيد بس للجيمرز. على كل حال حتربحوها معنا بهالحلقة. وخليني اقطع على اخر ايتم تبع اليوم. اخر ايتم معنا اليوم، وانا برايي اهم ايتم، هو الموبايل جيم كنترولر. مثل ما بتعرفوا اكتريتنا بنلعب جيمز على الموبايل تبعنا وين ما كنا يعني. وهيدي لعبه الموبايل في عندها كذا مشكله. اول شيء الموبايل يعني في ماسكين الموبايل عندنا هالاصبعين، وايام بدنا اذا عم نلعب عن جد مزبوط بدنا نقدر نعمل كذا كوماند طول الوقت. يعني مش زيت الشيء يكون عندنا كنترولر مثل على بلاي ستيشن على اكس بوكس اما على غير شيء. والموبايل يعني اللي بيعمل لونج سيشنز لعب بيعرف انه الموبايل بده يحمى وبدنا نقدر نشارجه. يعني 100,000 شغله مع الموبايل جيم كنترولر، هيدي كل شيء بينحل. خليني افرجيكم اياه على السريع. موبايل جيم كنترولر ادون للتليفون اكيد. نشوف شو بيجي معنا بالعلبه. عندنا تشارجر وبيعطونا معه فينجر سليفز. مش حفوت استعمل، مش ححطهم لانه كرمال يضلون جداد للي حيربحوا معنا. الفينجر سليف انه للاصابع. بتعرفوا وقت الواحد بيلعب كتير الاصابع بيعرقوا، بيصير يزحت، بنصير بنخسر شوي. يعني اذا بنحب الكومبيتيشن بصير نخسر شوي من سرعه الرياكشن تبعنا. يعني هول بيخلونا فيري كومبيتيتيف. بقى خلينا نشوفها. بقى الموبايل جيم كنترولر بنشوف دغري انه من فوق عنا 4 موبايل تريجرز اللي هن حيقدروا نستعملهم. يعني مش بس عنا هالاصبعين، عنا بيصير 1 2 3 4، بصير عنا ال 6 فينجر اوبريشن. يعني نقدر نستعمل كانه عنا 6 اصابع على الريموت بذات الوقت. عنا فان هون، خليني افرجيه لبشير. المروحه اللي بالنص وقت بنكبس الزر من ورا بتخلي التليفون، وبالاحرى نص التليفون اللي هو وين في كل البروسيسنج باور، يضلوا كول. بقى ما بنعذب التليفون. وهون بيفتح معنا عندنا مثل رسور بقى بيساع اي انواع تليفونات. عندنا من ورا كمان هون ستاند صغير بنفتحه اذا بدنا نحط التليفون قدامنا. يعني في كمان نستعملها اذا بدنا نحضر فيلم او مش مكان. هيدي بتنفع كتير بالبوب جي كمان. اذا واحد بده يحضر ما ضروري يضلوا مهدد التليفون بيريح ايديه. خلينا نشوف كيف بيركب التليفون على السريع بس انه هيدي بنسكرها. واكيد كل الجيمرز بيعرفوا انه يعني صار عنا عن جد مثل كونسول. وكل الجيمرز بيعرفوا انه جوات اللعبه شو ما كنت تكون فينا نغير سيتنجز تبع التريجرز تنقدر نحطهم فوق تيكونوا دغري تحت هول التريجرز. بقى صار عنا عن جد مثل كنترولر بلاي ستيشن اكس بوكس. يعني مع التليفون ناخدها معنا وين ما كان. كمان نسيت اقول لكم انه هون مفكرين كل شيء. عنا تشارجر بورت للتليفون. بقى فينا نلعب ساعات وساعات والتليفون ما حيسخن. وعن جد هيدي اخوات. مش حاعمل لكم ديمونستريشن جيم بلاي لانه اذا بلشت العب معها هلا خلص يعني خلصت الحلقه. مصطفى حيسكر استوديو ويفل لانه بيعرف انه بقعد 5 ساعات. واصلا الجيمر بيعرف يعني قد ايه هيدي بتساعد الجيم بلاي وقد ايه فظيعه. شغله بعد بدي اقول لكم مع الام 11 موبايل جيم كنترولر بيعطونا مش بس الفينجر سليفز، بيعطونا كمان 4 ريبليسمنت للتريجر هيدز اللي هن سيليكون. وعن جد بيعطوا لو ليتنسي فظيعه وقت عم نلعب. يعني عن جد الكبسه ما بنخسر ولا ثانيه نحن وعم نكبسهم. خليني اعمل لكم التقييم تبع على السريع. بالتصميم بدي اعطيها 9 على 10 لانه عن جد مفكرين بكل شيء. بنتركها ما بنعطيهم 10، بنعطيهم بعد يعني تشانس بعد يحسنوا بعد. بس انه عن جد مفكرين بكل شيء. لا سهوله الاستعمال بدي اعطيها 9 على 10 لانه الجيمر حيلاقيها كتير هينه، كتير هين استعمالها. وبالسعر بدي اعطيها 9 على 10 كمان لانه حقها $17 اللي هو سعر مش غالي ابدا بلاقي لهالام 11 موبايل جيم كنترولر.
وعلى كل حال ححط لكم لكل شيء بالحلقه اللينك بالديسكربشن وين فيكم تجيبون، غير لواحد منكم اللي هو حيربح كل شيء عرضنا بهالحلقه والجيفت كارد تبع الفي بوكس $100. good luck to you all. هيدي كانت حلقتنا لليوم، ميرسي كتير لانه حضرتوا، ان شاء الله تكونوا عديتوا اللوكي لايك بوكسز اللي بينوا بالسكرين، لانه ما تنسوا واحد منكم حيربح كل هالغراض وهدية في بوكس $100 جيفت كارد. ما تنسوا تعملوا سبسكرايب، ما تنسوا قوانين اللعبة، ما تنسوا انه زدنا على قوانين اللعبة هالمرة انه تعملوا منشن للام تي في اي سبورتس اللي شفتوا الاكاونتس تبعهم باول الحلقة، وبشوفكم بحلقة الجاي من ارابيا انبوكسينج.